تسمعني يا جابر؟ نعم أسمعك جيدا إن شاء الله. تسمعني جيدا؟ نعم أسمعك جيدا. طيب سيد جابر العوادي، ما حكم من يقول أن السماوات السبع مرفوعة على يمين علي بن أبي طالب من أجل ذلك لا تقع؟ هل هو يكفر بذلك القول؟ ومن القائل لهذا القول؟ مشركين يقولون هذا القول. وما الدليل على شركهم؟ أن هذا القول شرك لأنك لا يعجبك هذا القول. أولا اخرج لنا القول من المصدر واعرض المصدر على الشاشة خلي الناس تشوفه، وبعدين لا ده أنا هسمعه لك صوتي، هسمعه لك باسم القربلائي وهو بيقول ذلك. باسم بعدين ثبت الشرك وكيف انه الانسان اصبح مشركا، عند ذلك تحكم عليهم بالشرك. يعني يجوز ان انا اقول ان السماوات السبع مرفوعه على يمين عالي من اجل الشرك هيك يعني تهمه جاهزه تتهمون بها كل من تختلفون معه في الراي. طيب لو انا بينت لك الان ان باسم القربلائي بيقول السماوات السبع مرفوعه على يمين علي من اجل ذلك لا تقع بشعره باللطميات، هل تقول انه مشرك؟ يا اخي العزيز يا اخي العزيز، يعني تركتم الكتب الصحيحه، تركتم القرآن، تركتم كل شيء واخذتم تبحثون في اللطميات. والله عجيب امركم، ما اضعفكم. شكرا. يبقى مشرك يا شيخ بقى؟ نحن لا نكفر، ليس ديننا التكفير، على دين غيرنا. يعني مجرد انه يختلف معه في الرأي، مجرد اختلاف في الرأي يتهم الاخرين بالشرك. اختلاف في الرأي ايه يا سماحة سيد الشيعة جابر العوادي؟ اتقوا الله بقى. بقول لك بيقول السماء، طب قول لي هو مين الاول؟ تركت القرآن وتركت السنة وتركت كل شيء ما هو دوت ما في بيت من بيوت الشيعة اللي بيستمعوا لباسم القربلائي. هذا دلوقتي اصبح ايقونة التشيع في اللطميات. انت خايف تقول ان مش، لا احنا لا نكفر، احنا لا مش في نواقض للا اله الا الله. ما الفرق بين باسم القربلائي الان وبين ابو لهب وابو جهل؟ ده اشد شركا منه. لكن انت لا تستطيع ان تقول قول الحق. طب قول قول شرك، قول لا انا لا اقول انه مشرك. طب قول اخطا، لا يستطيع ان يقول اخطا. قلت لكم انه كل الشعب يعتقدوا، جل الشعب يعتقدوا بذلك، بيعتقدوا بان علي هو اللي مسك السماوات والارض، الخالق الرازق المحيي المميت. من اجل ذلك لا يريد ان يكفره المعمم سيد الشيعة القريب من السيستاني سيد جابر العوادي. الحكم لك ايها الشيعي العاقل.